يا جماعة، كيكة اللهانة. راس لهانة، نحفر الجذع وورا ما حفرتها هذا شكلها صار. لحم بقر مثروم، بصل وثوم، فلفل اخضر مثروم، باذنجان مثروم، معدنوس، عدس مسلوق، فلفل اسود، ملح، شوية كمون، ونخبط. ونسيت شوية زيت زيتون. نجي هسه نحشي اللهانه. ناخذ بيدنا شوية لحم، نخليه جوا، نجيب اوراق لهانه مسلوقة هالشكل، ونسوي طبقات: لحم، لهانه، لحم، وبعدين جزر، potato، طماطه فوق. خلي potato ايات، جزرايات، فلفلايه خضراء، وعنقود طماطه نونو، جدريه، خلي بيها زيت زيتون، فليفلات حمراء، بصل احمر شرائح بهذا الشكل. شيل القنبله، خليها بالجدر وخليها على النار، شوية ملح بالخارج ومي مغلي، نغطيها ونخليها على نار هادئة لمدة ساعة ونص. قفلتكم وقلبتها بماعون. اوبا. شوفوا لي منظرها. نجي نذوقها، نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اللهانه رائحة مهتريه، طعم خيالي. مكانكم خالي. Bye.